بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة هنعمل معاكم الجودسية الصعيدي أو الأكلات بتاعتنا اللي هي البدوية بتاع العرب، طبعا كله عارفها. هنا أنا معايا كيلو إلا ربع دقيق، حطيت عليه مية بملح مية كده وتدوبي فيها نص معلقة ملح، وهتعجنيها لعند العجينة ما تلم معاكي خالص وتخلي العجينة بتاعتها ناشفة. هنا جبت ترابيزة وفردت عليها دقيق، وهنبدأ نفرد العجينة بتاعتنا خالص. فرديها لعند ما تخليها تبقى يعني الطبقة بتاعتها مش لا هي رفيعة ولا هي تخينة. الأكلات دي جميلة، أكلات شتوية، أكلات صعيدية، وأكلات خليجية بيعملوها الخليجيين، وأكلات طبعا ليبية. ومعروف القدسية والمخروطة والعصيدة، الحاجات دي كلها أجمل أكلات احنا بنحبها. أهو زي ما انتوا شايفين قطعتها كده. هخلص الكمية خالص، وبعد كده هنجيب المكنة طبعا اللي هي دي بتاع المخروطة او القدسية والشعرية زي ما انتوا عايزين. على فكرة ممكن بعد ما تعملوا زي كده تنشفوه على صينية، يعني تاخديه زي كده تفردي دقيق على الصينية وتيجي حطاه وتنشفيه، تعمليه شعرية بعد كده بلبن، او ممكن تعملي اندومي برضو. تعمليه زي المكرونة بلبن، هينفع معاكي في كل الحالات. بعد كده بقى بعد ما بطلعه برش عليه دقيق واسيبه. هنا جبت حلة اللي من تحت مليتها مية، وهنا المصفى بتاعتها اللي هي بتاع القدسية نفسها، بنحط فيها القدسية، ونفضل نقلبها كده من وقت للتاني ونخليها مكتومة كويس عشان البخار ما يطلعش. هتبقى زي كده اهو. لما توصل معايا كده بطلعها، احط عليها معلقة سمنة بلدي زي ما انتوا شايفين، ممكن زبدة، وبنرش عليها سكر. بتاكلي احلى ودسية بقى، حاجة كده مش عايزة اقول لكم. ليها كذا طريقة ودي طريقة واحدة بس منها. حطوا لايك